بسم الله الرحمن الرحيم. نتمم تصحيح التمرين الذي يقول باستعمال عدد المشتق واحسب النهاية الثالثة. حسبنا النهاية الأولى والنهاية الثانية ونشرح النهاية الثالثة. هنا التقنية التي سنستعمل دائما هي تقنية استعمال عدد المشتق لحساب النهاية، وبالتالي هذه التقنية هذه ملي كنجيبوها من المفهوم ديال الاشتقاق. نعاود ثاني نكتب المفهوم ديال الاشتقاق، بمعنى أن دالة تقبل الاشتقاق في إكس. دونك اف تقبل الاشتقاق عند إكس صفر. ماذا يكافئ هذا؟ يكافئ أن النهاية عندما يكون إكس إلى إكس صفر ل اف لإكس ناقص اف لإكس صفر على إكس ناقص إكس صفر تساوي واحد العدد حقيقي. هذا العدد الحقيقي شنو هو؟ اللي هو كنسموه العدد المشتق اف بريم لإكس صفر. ما معنى العدد المشتق؟ يعني هو صورة العدد إكس صفر بالدالة المشتقة الأولى. إذا لحساب هذه النهاية هذه يجب أن نكتب هذه النهاية على هذا الشكل. إذا كتبتها على هذا الشكل فيمكن أن نستنتج بأن اف بريم بالإكس زيرو هي نهايتها. إذا يجب هنا اختيار الدالة اف. إذا نجي نكتب هنا نحسب نهاية عندما يكون إكس إلى صفر لسينوس إكس بلس كوس إكس ناقص واحد على إكس. إذا هذه خصنا نكتبها على هذا الشكل هذا، وبالتالي جو شيرش على الدالة، خصنا نقرب على الدالة. إذا الدالة اللي غادي نقدر نختارها هنا هي الدالة اف دو إكس كتساوي سين دو إكس زائد كوس دو إكس. نجي من هنا نضع اف دو إكس تساوي هي سين إكس زائد كوس إكس. إذا دابا هنا غادي نشوف واش الدالة اف بي الدالة اف دي اكس اللي هي سين اكس بلس كوس اكس تقبل الاشتقاق في الصفر. هذه مسألة بديهية. ماذا نعلم؟ نعلم أن كيفاش غنديرو تنبرهنوها عليها أن كوس اكس تقبل الاشتقاق على ار، يعني مجال التعريف ديالها. وإذا كانت الدالة تقبل الاشتقاق على مجال التعريف ديالها فهي تقبل الاشتقاق على جميع النقاط التي تنتمي إلى مجال التعريف. إذا كوس إكس تقبل الاشتقاق في الصفر. نفس الشيء غندير السينوس، ونعلم أن دونك هذه ضروري خصني نبينها بأن الدالة تقبل الاشتقاق، عاد يمكن ليا نستنتج. ونعلم أن سين دو إكس تقبل الاشتقاق على ار، لأن السين والكوس كيقبلوا الاشتقاق على مجموعة التعريف ديالهم اللي هي ار. وبالتالي إذا كانت كتقبل الاشتقاق على ار فإنها تقبل الاشتقاق على جميع النقاط التي تنتمي إلى المجال المفتوح اللي هو موالفين بلس انفيني. إذا سين دو إكس تقبل الاشتقاق في الصفر. إذا سين إكس بلس كوس إكس هو مجموع دالتين يقبلان الاشتقاق في الصفر، وبالتالي اف إكس تقبل الاشتقاق في الصفر. إذا اف دو إكس تقبل الاشتقاق في الصفر. لماذا؟ لأن اف دو إكس مجموع دالتين تقبلان الاشتقاق في الصفر. إذا حنا دابا بينا بأن اف دو إكس تقبل الاشتقاق في الصفر. إذا
دابا واخا خصنا نحسب النهايه. اذا دابا هذا الواحد هذا خاصني نبينو هو اف ل اكس زيرو، يعني خاصني نبينو هو اف ل صفر. اذا غنحسب اف ل صفر، نحدد اف ل صفر. نشوفو الا عطاني واحد راه هو هذا اللي خصو يكون هنا، ما عطانيش واحد نعاود نقلب. لدينا اف ل صفر اش كتساوي؟ هي السينوس ديال الصفر زائد الكوسينوس ديال الصفر. إذا السينوس ديال الصفر اش كيساوي؟ سينوس زاوية صفر هو الصفر، والكوسينوس ديال الزاوية صفر هو واحد، وبالتالي هو واحد. إذا واحد هو اف زيرو. غنرجع دابا لهادي ونعاود نعوض سين اكس بلس كوس اكس باف دو اكس، وواحد اف اكس زيرو، وهنا راه اكس موان زيرو راه باينة. إذا la limite quand x tend vers 0 de sinus x moins cos x moins 1 عفوا plus sur x تساوي égal. Il y a la limite quand x tend vers 0 de f de x, parce qu'on a déjà posé f de x égale sin x plus cos x moins f de 0. Et ici, on a x, باش غنبين هنا x 0 هنا، دونك هي x moins 0. اش راح يساوي هذا؟ هو f prime de 0. دونك حتى هنا مفهوم. إذا اش بقى لي خصني ندير هنايا؟ بقى لي جو كالكول أو جو ديتيرمين la fonction dérivée de f de x. Donc, j'efface ce tableau ici. Donc, نحسب أو نحدد f prime de x 0، يعني هي f prime لصفر. إذا لدينا f de x égale sinus de x plus cosinus de x. إذا donc f' المشتقة de x égale هي المشتقة ديال هذه المجموع، يعني sin de x plus cos de x dérivé. donc وكنعرفوا حنا في الدرس، شفنا في الدرس كيفاش نحسبوا المجموع، المشتقة ديال المجموع ديال الاثنين. إذا كان u plus v مجموع ديال الاثنين، فالمشتقة ديالها شنو هي؟ donc c'est le dérivé de u plus le dérivé de v. donc تساوي égal la dérivée de sin x plus le dérivé de cos de x. donc le dérivé de sin de x donne cos x plus le dérivé de cosinus, c'est moins sinus, c'est-à-dire moins sinus de x. هذه باش نجبدوها سي سامبل. دابا وضحت في واحد الفيديو عندي الدائره المثلثيه. هنا كيكون عندي السينوس، on a ici le sinus, on a le cosinus, au moins le moins sinus, on a le moins cosinus. donc كندور في هذا الاتجاه الى بغيت الاشتقاق. اذا المشتقه ديال السين ديال كوس، le dérivé de cos c'est moins sin, le dérivé de moins sin c'est moins cos, ou le dérivé de moins cos c'est le sin. D'accord. Maintenant je calcule l'image de 0 par f' de x. donc إذا f' de 0 égale شنو هي؟ سي تري سامبل، بحال ما نحسب الصوره ديال صفر بالداله f'. كنجيو كنعوض هنايا بالصفر، هنا الصفر صفر، في المكان الكوس في المكان اكس كنعوض بالزيرو. دونك كوسينوس دو زيرو موان سينوس دو زيرو. دونك كوسينوس ديال صفر، رجع الدائره اللي ما عرفتش هادشي توجور. دونك هاد
à 0. الزاوية الصفرية دي الكوسينوس ديالها شحال؟ من هنا لهنا 1. والسينوس ديالها شحال؟ السينوس ديالها كندير لها الإسقاط على المحور هو الصفر. دونك هي 1 موان 0 c'est-à-dire 1. إذا النهاية الآن هي هذه. Donc la limite demandée il y a la limite quand x tend vers 0 de sinus x plus cos x moins 1 sur x واللي هي كتبناها على هذا الشكل la limite quand x tend vers 0 de f de x moins f0 sur x moins 0 وهي اللي لقيناها هو العدد المشتق يعني لو نومبر ديريفي اف بريم دو زيرو هو اللي حسبناه ولقيناه 1. دونك هنا لا ليميت دو سين اكس بلس كوس اكس موان 1 سور اكس هي 1 باستعمال لا تكنيك دو نومبر ديريفي. هنا التكنيك دو نومبر ديريفي انني كنختار الداله وكنبين بان الداله راه تقبل الاشتقاق هنايا وبالتالي كندير لا ترانسفورماسيون كنكتب على الشكل التعريف ديال الداله المشتقه لان اذا كان السينوس اذا كانت الداله اف دو اكس تقبل الاشتقاق في العدد اكس صفر راه هذه الخاصيه راه عندي صحيح هاد المفهوم هذا راه عندي وبالتالي كنجيبو بهذه الطريقه. اتمنى ان يكون ما بقاش عندكم شي مشكل بالنسبه لحساب النهايات avec le nombre dérivé ou on va voir d'autres cas un peu plus difficiles. هاد لي كا هادو باش كدا سون دي كا تري سامبل يعني كيقتصروا فقط على المفهوم ديال لو نومبر ديريفي. Qu'est-ce que ça veut dire un nombre dérivé ou la relation dialogue avec la relation de dérivabilité. Allez, merci, à la prochaine.